فوالا ها هي لونغوجيسترومون لا كومونسي مزيان. اليوم غادي نشوفوا اون اوتر تيتر اللي هو لا كرياسيون ديال لي فورميلير داجو. مثلا عندنا هاد لي زانفورماسيون كما قلنا حنا ياك، عند واحد لاجون اوبيراتور هو اللي غادي يبقى اجوتي ليا مثلا الناس، مثلا هاد لي سالاري فورميلير داجو ديال هاد لي سالاري، كيكون روكريتمون ديال شي سالاري هو اللي كيتكلف كيزيد ليا هاد لي سالاري، كينقص ليا لا واحد دار ديميسيون ولا خرج من الخدمه ولا عنده داروا لي شنو سميتو لا شونجي لو طرافاي. هذاك السيد اللي مكلف، هذاك لاجون اوبيراتور اللي مكلف ليا انا بهاد الاكسيس هو اللي مكلف ليا بهاد لا ليست. مزيان، هاد لوبيراتور كي شارجي ديال دو لا سيزي ديال لي نوفو امبلواي ولا لي نوفو سالاري، يقدر يدير لي شي ايرور، يقدر يخطا ليا، يقدر يمسح ليا لا باز دوني كامله. فوالا نقدر ندير غير سيبريمي بحال هكا، فوالا يسيبريمي تمسح ليا لا باز دوني ديالي كامل ويضيع لي الناس، يضيعوا لي الناس كاملين. دونك هاد الناس هادو اللي كيديروا لي لا سيزي ما غاديش نعطيهم انا لاكسي، ما غاديش نعطيه انا لاكسي لهاد الباز دوني انه يموديفي. دونك كنعطيهم واحد لي فورميلير كيتسموا لي فورميلير داجو. هاد لي فورميلير داجو كيخدم فيهم غير هو. كيفاش كنصاوبوا لي فورميلير داجو؟ فوالا كنرمي هذا، غادي نجيو كوم دابيتود الكرياسيون، وهنا غادي نجيو لهاد فورميلير. بويسك حنايا يلاه مازالين جداد مع هاد لي فورميلير، غادي نمشيو لاسيست فورميلير، نمشيو لاسيستون فورميلير، غادي نكليكيو عليها. مثلا حنا بغينا دابا ناجوتيو مثلا لي سيرفيس، باغ اكزومبل هاد لي سيرفيس نصاوبوا ليه واحد فورميلير ديال اجو ديال لي سيرفيس. فوالا اكزومبل قلنا غادي نمشيو لاسيستون ديال الفورميلير، فوالا نكليكيو عليها. من بعد شنو هنا كيعطيني فوالا لي طابل اللي بغيت انا نخدم عليه لو سيرفيس ديال انا، بغيت طابل سيرفيس. مزيان، شنو بغيت انا يتاجوتا ليا؟ قلنا الاي دي ديال السيرفيس. كيفاش داير الاي دي ديال السيرفيس؟ ديك نيميرو اوتوماتيك، يعني كيتاجوتا راسو، ماشي انا اللي كنتحكم بهذا الاي دي ديال السيرفيس. اين فوا انا كنكتب لو سيرفيس الاي دي ديالو كيتزاد اوتوماتيكمون. دونك غادي شنو غادي نخدم انا؟ غير لو سيرفيس. دونك هذا السيرفيس غنكليكي عليه ونكليكي هنا ولا نكليكي عليه دو فوا اللي بغيت. سويفون، فوالا نخليه كولون سامبل. سويفون لو تيتر اللي بغيت الفورميلير ديالي، من بعد نقدروا نبدلوه ماشي مشكل. اوفري لي فورميلير سي بون، وندير لي تيرمين، نتسنى واحد شويه. اي فوالا ها هو الفورميلير ديالي. دابا هذا هو لو فورميلير اللي يبقى يتعامل معاه هذاك لاجون اوبيراتور اللي غادي يبقى اجوتي ليا في لي سيرفيس. هاد لي فورميلير غيبقى خاصني مازال شي حوايج خاصني نموديفيهم في هاد لو فورميلير ديالي. سي بون، اول حاجه هاد لابار نحيدو. الى تري امبورطون شوز اللي خصها تقاد ليا في هاد لا فورميلير ديالي هذا هو هاد لي دوني ديال كونطابيليتي اللي عندي انا هنا. فوالا هاد لي دوني اللي عندي انا هنا خصهم يتحيدوا. فوالا هاد لي دوني اللي عندي انا خصهم يتحيدوا هنا، ما خصهمش يبقاو دايرين بحال هكا. خصني انا عنده ندير نسيزي انا فيه، حيت الا درت شي موديفيكاسيون يتموديفا لي لو سيرفيس ديالي وانا ما بغيتش. انا اصلا شنو بغيت ديال هذا الفورميلير هو ان داك لاجون اوبيراتور اللي غادي اجوتي ليا الناس اللي هما جداد، لا يلاه لهم الريكروتمون، يلا اجوتي الشخص ما يقدرش يموديفي ليا ولا يمسح ليا شي حاجه. سي بون، دونك غادي نجيو لينا في لا فورميلير ديالي. اول حاجه نمشي هاد لي مود اللي كنا شفناهم بالنسبه لي روكيت وبالنسبه حتى لي طابل. هنا عنده 3 ديال لي مود. كاين عنده مود فورميلير، مود باج، اي مود كرياسيون. حنا نبداو بمود كرياسيون. هادو كيعطيوني هاد لي مود هادو، كل مود عنده واحد لي نيفو ولا واحد لي بريفيليج اللي نقدر نموديفي فيه انا هاد لا لا فورميلير ديال اجو ديالي. مزيان، نبداو باول حاجه. هاد لو تيتر اللي عندي انا هنا غنقادو. اول حاجه نموديفي مثلا هاد لو تيتر. هاد لو تيتر شنو هو؟ هذا فورميلير مثلا pour l'ajout d'un service. Voilà.
هو عندي الفورميلير ديالي انا الا بغيت نقادو، الا بغيت نقاد لي هاد لو كاري فين مكتوب باش يجي عندي فورميلير هكا، اون فوا نكليكي ايور على هاد لو كاري فين كنت كنكتب، اي فوالا هنا غادي نجي غير كليكي غير هنايا فوالا، اي فوالا الفورميلير ديالي غيتزاد. نجي عاوتاني هنايا ونقاد داك الفورميلير ديباسي، فوالا نقص منه مزيان، غنعطي غير داك ليسباس هو فين غادي نكتب. راه اي موديفيكاسيون هنا بغيت نجي نطلع عليها، نجي ندير هنا غير مود فورميلير ويبان لي فوالا انا درت لا موديفيكاسيون هنا. شوف مود كرياسيون، نرجع مود كرياسيون وانا نقاد في الفورميلير ديالي. اي فوالا بغيت تشونجي كاع لا كولور ديالو، سيليكسيوني هاد لو تكست اللي هو هنا، نجيو الفورما، ها هي فورما اللي عندنا عاديه ديال لو تكست، مثلا نديرو انا هاد لو تكست بلو سي بون فوالا. كوم دابيجيد لا بغيت نفيريفي كرياسيون افيشاج اي مود فورميلير، فوالا ها هو الفورميلير ديالي. نبدل لي هاد لوفون درتو اونغري ما جاش مع mode création, format, aucun, non, aucun, création, je vérifie عاوتاني mode tableau, et voilà, ها هو formulaire pour ajouter un service. مزيان كيبقى لي هذا حيدو حتى هو création. Mode création, voilà, mode création, et je cherche le sélecteur départ, non, هذا سميتو لو سيليكتور، هذا غادي نحيدو سيليكتور افيشي لو سيليكتور، ها هي ندير لها نو فوالا انا افيشاج، فوالا هو لو سيليكتور ديالي تحيد مزيان. نجي دابا نموديفي اللي هو لا شوز لي تري امبورطون عندي، فوالا هاد كومون سيزير هاد لي دوني، فوالا نزيد عاوتاني مود كرياسيون، غادي على هاد السيرفيس تا هو فورما، نجي نغمض ليه لا طاي، سي بون. نجي لهنا دوني سيزير لي دوني، لا ماشي سيرفيس، فورميلير، نشوف دوني، شو سيزير لي دوني، اجوتي دوني، فوالا اونطري دوني هي تلقاوها نو، غادي ندير ليها انا وي، اي فوالا. اون فوا نجي عاوتاني هنا وتور كرياسيون مود دافيشاج، اي فوالا ها هما لي دوني ديالي دابا هي تحيدات. نشوفو هذا عاوتاني نحيدو، هذا كيتسمى لو باغ دو ديغولمون، تا هو نحيدوه عندنا ما نديرو به. فورما هو باغ دو ديفينمون فيرتيكال اوكان، فوالا حيدنا ونفيريفي اشاك ايطاب، فوالا نفيريفي انايا شنو عندي، سي بون مزيان. هنا من بعد ابخي ندير غادي اجوتي واحد لو بوطون، pour valider هاد لي زيتاب ديالي.
كرياسيون. فوالا اجوتي واحد لو بوطون هنا. فوالا هذا غادي نجي لهاد كرياسيون وهاد لو بوطون هذا جو لي شوازير ونحط لو بوطون هنايا. مزيان. هاد لو بوطون شنو بغا يدير ليا؟ غادي على الفورميلير. فوالا فورميلير. شنو يدير ليا الفورميلير؟ يفيرمي ليا الفورميلير. اي فوالا هاد لو بوطون شنو بغيت ندير فيه؟ واش بغيت ندير فيه شي ايماج ولا ايماج بحال هكا ولا تبارطوغي هاد ليماج؟ انا ما بغيت ندير فيه ايماج، ما ندير فيه غير تكست. غادي ندير انايا فاليدي اي فيرمي فورميلير. سي بون. كومون نسميه مثلا هذا بوطون كوموند فورميلير مثلا. هذا السميه ديالو فاش لا بغيتي تموديفيه فهاد لا في بروبريتي هنايا ما بغيتيش تموديفيه. فوالا كوموند نسميوها مثلا كوموند ديال الفاليداسيون. فاليداسيون اي تيرميني. فوالا نجيو نباسي هاد لو بوطون ديالي حتى هو هنايا افيشينا نشوف كيفاش غادي يجي. مزيان. بان لي انا هابط لتحت بزاف. نطلعو شويه الفوق. هنايا نحطو هنا. مزيان. نجيو فيريفي عاوتاني. فوالا باش سي بون. مزيان. دابا كيبقى ليا انني نجرب هاد الفورميلير ديالي واش خدام ولا ماشي خدام. اونجستريه. مزيان. نفيرميه. فوالا جو فيرم. دابا جو فيريفي هاد سيرفيس. انا شحال عندي من سيرفيس؟ عندي 4 سيرفيس: كونطابيليتي، ار اش، ديستريبيسيون، ترونسبور. مزيان. سي بون. دابا نجي الفورميلير نفيرمي هاد الطابلو ديالي. نجي الفورميلير نجي ناجوتي واحد السيرفيس مثلا نسميه سيرفيس ادمينستراسيون. جو فاليد اي جو فيرم. فوالا نجي نفيريفي لو سيرفيس ديالي انا واش تاجوتات فيه. نكليكي دو فوا. فوالا هي ادمينستراسيون. مزيان. نجي نجرب عاوتاني شي حاجه اخرى. فوالا الفورميلير ديالي مثلا بغيت ناجوتي مثلا انا شنو ناجوتي شي سيرفيس اخر مثلا سيرفيس دو كومونيكاسيون. فوالا جو فاليد اي جو فيرم. فوالا نجي نفيريفي طابل سيرفيس ديالي. فوالا هي كومونيكاسيون. مزيان. جونجستر. اريتيو لونجسترومون باش ما توليش طويله.